حبيباتي، اليوم طليت عليكم بشربة البرتقال، عصير البرتقال، قنبلة في البنه تبرد على القلب. هذا وش هو من شهر رمضان الكريم، قنبلة في البنه. ديري لي قلب حبيباتي ونبداو بسم الله الوصفة. بسم الله، ديت حبات تاع تشينا، غسلتهم ومسحتهم، نحيت لهم كامل اللزاز تاعهم. انا استعملت 3 حبات تاع تشينا صغار، وانتم اذا كانت حبات تاعكم كبار استعملوا 2 حبات. نكملوا نقشروا التشينا تاعنا، نحو لها كامل هذاك ال blanc، نقطعوها مع le zeste اللي درناه فوق le zeste. نزيدو عليهم 2 حبايط تاع ياهوت ذوق المشماش، اي نوعية كانت عندكم استعملوها حبيباتي. نزيدو عليها كاس الا ربع تاع سكر، نخلطوا المكونات كما راكم تشوفون، نديروهم في ال hachoir باش نرحو الكمية تاعنا كامل بهذه الطريقة. نرحوهم كما راكم تشوفوا. الوصفة بالتفصيل على قناتي حلويات ام محمد الاقتصادية. نعاودو نرجعوا الخليط تاعنا في ال bol، نزيدو عليه ريتله ونص تاع الماء، نخلطو مليح، نزيدو 2 مغارف تاع سكر اللي خليناهم، نخلطو بهذه الطريقة حتى نتحصلوا على عصير بزاف هايل. نصفوا العصير تاعنا من le zeste و la pulpe تاع تشينا بهذه الطريقة حتى نكملوا كامل الكمية اللي عندنا تاع العصير كما راكم تشوفوا حبيباتي. هنا حبيباتي تحصلت على ريتله ونص تاع العصير، نديرهم يبردوا ونشوفوهم كيف كيف. هنا حبيباتي تحصلي على احسن عصير وابن عصير يوالم شهر رمضان الكريم، يبرد على القلب. جربي الوصفة وبارطاجيها مع صحاباتك. سلام.